الله خير. صلوا على النبي يا جماعة. يا القريحة ما بها معذار دون حزامي، جمليني يا القريحة واستعيني بالله، لو انا مالي هوى بالشعر كان ايامي، ومعتذر في العيد منهم والقصيد مقله، مير وان جا لازمه ترى الهجوس حيامي، وترى دلع القراح من الشعر وتعله، ابدعي يا هجوس فكري واكتبي اقلامي، وكل ما اقوله صحيح مثبت بادلة، يا سلام الله على الشامي ونسل الشامي، جدنا الاول وحنا كلنا نسلله، وباجتماع بالربيع ومبتداه العامي، انتظرته لاجل حضره يوم نشف كله، فكرته وهي الاساس اللي عليها قامي، يوم كل في دياره يتبع رزقله، التواصل بين القربى من الارحامي، في محل قبر يبني من صدره عله، علته بظن اللي لهن رزامي، صوت راعدها ليرزم صاب قاع خله، ويوم سويت القوافي نجلكم ملامي، يا احزام سعد من وقت القساع ونله، ربعي اللي فعلهم بين القبايل سامي، مع بعضهم في دقاق العلم ولا جله، ما حد يجهل فعول الفارس المقدامي، يشهد التاريخ للشامي بوسط سجله، ويوم صار الحص من شان الدية الزامي، ما حد قام يتوانى عن ربوعه لله، واقبلوا قاف بدعته والسلام ختامي، قالها الحر النداوي تركي عبد الله. سلام. صح.